وتعايشه. وقد أرجع حضرة صاحب الجلالة الملك حمد بن عيسى آل خليفة النصر الكبير الذي حرزته مملكة البحرين في كشف المؤامرة وإبطالها إلى طبعا هنا راح نستعرض الأسباب التي أدت إلى انتصار المشروع الوطني تجاه هذه الأحداث والمؤامرة: عزم شعب مملكة البحرين ووفائه لقيادته ووطنه. السبب الثاني: العقول الوطنية المستنيرة للشعب الأبي. ثالثا: الوعي المجتمعي المتيقظ. خامسا: استخلاص الدروس والعبر. طبعا بعد هذه الأحداث وخصوصا اللي هي أحداث 2011 طبعا استفدنا الكثير من العبر، أبرزها إن الواجب الأول لأي قيادة مخلصة وحكيمة ومسؤولة شجاعة ومحبة لوطنها وشعبها هو المحافظة على استقرار الوطن وأمنه ومكتسباته وحماية سلامة المواطنين ووحدتهم وتعايشهم. الشيء الثاني: إن أمن مملكة البحرين واستقرارها جزء لا يتجزأ من أمن دول الخليج العربية واستقرارها، وهذا بدوره جزء لا يتجزأ من الأمن القومي العربي الذي هو أمن كلي جماعي متضامن متكافل. طبعا المعروف أن مملكة البحرين واقعة في اللي هو ضمن اللي هو الدول الخليج العربي، فأي ضرر قد يصيب مملكة البحرين اللي هو يصيب اللي هو الضرر بشكل أكبر في اللي هو الخليج العربي أو شبه الجزيرة. إن تقصي الأحداث والوقوف على حقائقها ومحاسبة منتهكي القانون والمتجاوزين في تطبيقه ومعالجة الأخطاء أمور تتطلب شجاعة ومسؤولة وثقة بالنفس عالية وإيمان راسخا بأن العدل أساس الملك، وتستند إلى الالتزام بمواصلة مسيرة الإصلاح والتقدم. وكذلك من أهم الدروس والعبر في أحداث 2011 هو أن الحوار لا العنف ولا التخريب هو الأسلوب الأمثل والخيار الاستراتيجي في حل المشكلات وبناء التفاهم والتوافق، وهو ما انتهجته مملكة البحرين في إطلاقها حوار التوافق الوطني للخروج من أزمة أحداث 2011. طبعا مملكة البحرين تعد من أبرز الدول الديمقراطية، فمن ضمن الإجراءات التي اتخذتها مملكة البحرين لصد هذه الأحداث وردع اللي هي هذه المؤامرة، طبعا اتخذت اللي هو أسلوب اللي هو التوافق الوطني والحوار بين القيادة والشعب. وكذلك أيضا أن الانتماء إلى الوطن والولاء له والتسامح والتعايش والتمسك بالوحدة الوطنية ليست مجرد كلام وشعارات أو عواطف ومشاعر، إنما هي أفعال وسلوكيات تترجم ذلك الكلام وتلك المشاعر. طبعا أنا كمواطن بحريني طبعا أملك العديد من المشاعر تجاه وطني، بس هذا ما يكفي، إلا لازم هذه المشاعر لازم تترجم إلى أعمال، حتى لو نرجع اللي هي شيء بسيط إلى قيادتنا الرشيدة وإلى أرضنا مملكة البحرين. نستمر من العبر. إن المكسب الحقيقي والرهان الرابح بإحكام الدين والدنيا هو الوقوف في صف الوطن والثقة بقيادته ومشروعها الوطني للإصلاح والتحديث لما فيه خير للجميع، وليس الوقوف في صف أعداء الوطن والثقة بالحاقدين عليه من متآمرين ومتواطئين. النقطة اللي بعدها: إن التجارب القاسية والتحديات الصعبة لا تنال من أصحاب العزائم القوية والهمم العالية، وإنما تزيدها خبرة وقوة في التعامل مع الأحداث للمضي في طريق النجاح.
والآن نأتي إن الدروس والعبر المستخلصة من أحداث 2011 في مملكة البحرين تؤكد في مجملها على أهمية الالتزام بالثوابت الوطنية، ترسيخ التضامن الخليجي والعربي، المحافظة على القيم البحرينية التي تؤكد أهمية الترابط والتآخي بين أبناء الشعب البحريني، تعزيز ثقافة المواطنة وحقوق الإنسان. واصلت مملكة البحرين مسيرة الإصلاح والتحديث في العديد من المجالات في مملكة البحرين، وأهمها المجال السياسي. من أبرز هذه الإنجازات في المجال السياسي إجراء تعديلات دستورية في عام 2012 بما يحقق مزيدا من الديمقراطية والحرية ويوسع صلاحيات مجلس النواب ويقيم التوازن بين السلطات الثلاث. النقطة الثانية إجراء انتخابات برلمانية عام 2014 بمشاركة واسعة من الشعب البحريني مع حضور كبير للمرأة البحرينية في الميادين التالية، مثل عندنا البرلمان، التشكيل الوزاري، السلك الدبلوماسي والمنظمات الدولية. أما المسار الثاني هو المسار الحقوقي، فهو من الإصلاحات التي تخص هذا الجانب. أولاً تطوير القوانين والأنظمة القضائية والأمنية بما يتوافق مع المعايير العالمية ويحقق المزيد من احترام حقوق الإنسان والحريات الأساسية. نحن نعلم أن مملكة البحرين أبرمت العديد من الاتفاقيات الدولية التي تخص حقوق الإنسان أو حقوق المرأة أو حقوق الطفل والحريات الأساسية. ثانياً إنشاء المؤسسة الوطنية لحقوق الإنسان عام 2014. ثالثاً تأسيس أول أمانة عامة للتظلمات في المنطقة العربية عام 2012. رابعاً إنشاء مفوضية حقوق السجناء والمحتجزين ولجنتي حقوق الإنسان بمجلسي الشورى والنواب. وأخيراً ارتفاع عدد مؤسسات المجتمع المدني من 202 مؤسسة وجمعية أهلية وسياسية وثقافية ونسائية واجتماعية ودينية عام 1999 وإلى حوالي 558 حتى عام 2017 ميلادياً. أما المسار الاجتماعي، توفير المزيد من الخدمات الصحية والتعليمية والإسكانية لجميع المواطنين مع توفير الضمان الاجتماعي ودعم الأسر المنتجة. 2. زيادة الاهتمام برعاية ذوي الاحتياجات الخاصة والدخل المحدود. 3. افتتاح العديد من المدارس وفق أحداث المواصفات والمقاييس العالمية واستحداث مشاريع تربوية رائدة مثل مشروع المدرسة المعززة للمواطنة وحقوق الإنسان ومشروع التمكين الرقمي في التعليم. 4. توسيع الخدمات الصحية بإنشاء المستشفيات الطبية والمراكز الصحية وتزويدها بالأجهزة المتطورة والكوادر المتخصصة. إتاحة المزيد من القروض والبرامج الإسكانية مثل برنامج مزايا للسكن الاجتماعي. وأخيراً تصنيف البحرين من الدول ذات الأداء العالي في تحقيق أهداف التعليم للجميع حسب التقارير الصادرة من اليونسكو وتقارير التنمية الإنسانية. عندنا المسار الاقتصادي، مواصلة إنجاز طموحات 2030 رؤية 2030 لضمان حياة آمنة مزدهرة لجميع البحرينيين، إيجاد فرص عمل نوعية للمواطنين وزيادة استقطاب الاستثمارات الأجنبية. ثالثاً تبوأ مملكة البحرين المرتبة 27 عالمياً بين اقتصاديات 189 دولة فيما يتعلق بتسوية الأسعار للعام 2014. النقطة اللي بعدها تتصدر مملكة البحرين المرتبة الأولى إقليمياً
وال18 عالميا في مؤشر الحرية الاقتصادية لعام 2016 الصادر من مؤسسة هيرتج الدولية. وأخيرا الكفاءة التنظيمية والحرية المالية والمرونة الاقتصادية. المسار الثقافي من أبرز الإصلاحات والتحديث في هذا المسار مواصلة الإشعاع الثقافي والمحافظة على التمييز لما تتوفر لديها من أنشطة متعددة وغزارة الإنتاج في هذا المجال. 2 احتواء أراضيها على مواقع أثرية وتاريخية وسياحية. 3 توفر المسارح الفنية والمنتديات الثقافية وما تقيمه من معارض متنوعة. 4 اختيار المنامة عاصمة الثقافة العربية عام 2012 وللسياحة العربية عام 2013 وللسياحة الآسيوية عام 2014. 4 موافقة منظمة الأمم المتحدة للتربية والعلوم والثقافة اليونسكو على مبادرة مملكة البحرين بإنشاء المركز الإقليمي العربي للتراث العالمي تحت إشراف المنظمة. وأخيرا وجود المركز الإقليمي للتكنولوجيا المعلومات والاتصال في التعليم ومركز التعليم الفني. والآن أحبتي انتهى درسنا لهذا اليوم، أسأل الله تعالى التوفيق لكم والنجاح.